من شهرة الكلمة سواء كانت على الشارع أو الكوبري في الغالب ما بنعرفش فين وإيه هو قصر النيل. رحلتنا النهاردة هتكون في الشارع الجميل في وسط البلد، وهنتمشى مع بعض ونحكي حكايات شوارعنا الجميلة. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا من هنا، من على كوبري قصر النيل، الكوبري اللي شايل نفس اسم مسار حلقتنا النهاردة، وهو شارع قصر النيل. وعشان كمان نشوف المكان اللي كان فيه قصر النيل، وهو كان مكان جامعة الدول العربية، واللي موجود وحضراتكم شايفينه كده موجود على شمالنا. بعد ما نعدي الكوبري مباشرة هنفضل مكملين طريقنا وهندخل على عمق وسط البلد عشان نزور الشارع من جميع اتجاهاته. زي ما حضراتكم شايفين بعد ما نعدي الكوبري هنكون داخلين على ميدان التحرير، واحنا موجودين في محيط القاهرة الخديوية، واللي أسسها وجملها واهتم بيها جدا الخديوي إسماعيل. وهي بتبدأ من عند الكوبري ولغاية منطقة العتبة، وبتشمل شوارع وسط البلد وقصر عابدين. كفاية ان الميدان اللي احنا داخلين عليه دلوقتي كان اسمه ميدان الإسماعيلية في وقت من الأوقات. قصر النيل واللي مكانه كان في الجزء اللي على شمالنا دلوقتي كان بناه محمد علي باشا، قصر لبنته الأميرة نظلي اللي خلفها من زوجته أمينة هانم، ونظلي دي تبقى أخت إبراهيم باشا وطوسم باشا. ولما القصر ده اتبنى ما كانتش القاهرة الخديوية اتعمرت واكتملت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي، لأن ده حصل في عهد الخديوي إسماعيل. بعد كده سعيد باشا بقى قرر إنه يهد قصر النيل وتحول المكان لسكنات عسكرية استولى عليها الجيش البريطاني بعد كده لما احتل مصر. مع مرور الزمن دلوقتي موجود في الأرض دي زي ما حضراتكم شفتوا جامعة الدول العربية وفندق نايل ريدز كارلتون. احنا لسه مكملين طريقنا وبقينا موجودين جوه ميدان الاسماعيليه او ميدان التحرير، وهنكمل طريقنا للشارع اللي ربما الشارع الوحيد في وسط البلد اللي ما اتغيرش اسمه على مر السنين. يعني احنا بس هنسرع الصورة شوية عشان نعدي الإشارة، ولسه بنقول انه الشارع ده فضل شايل اسم القصر اللي يمكن ما بقاش موجود دلوقتي، وهو قصر النيل. احنا دلوقتي ماشيين وداخلين على شارع طلعت حرب، وعلى يمنا دلوقتي شارع التحرير اللي بيدخلنا على باب اللوق وبيوصلنا لميدان عابدين. هندخل مباشرة كده، وعايزين نقول ان محطة المترو اللي موجودة على شمالنا دي هي محطة مترو محمد انور السادات اللي موجودة جوه ميدان التحرير. وزي ما حضراتكم شايفين كده دخلنا بالفعل على شارع طلعت حرب، واللي كان اسمه شارع سليمان باشا الفرنساوي مؤسس الجيش المصري اثناء عهد محمد علي باشا. بيقطعنا دلوقتي شارع الرئيس عبد السلام عارف، واللي برضه كان اسمه شارع البستان. كمان في وسط البلد في شوارع كتير اتغير اسمها زي شارع المدابغ واللي بقى اسمه شارع شريف. كمان شارع فؤاد اللي بقى شارع 26 يوليو وكان في الاول اصلا اسمه شارع بولاق. كمان شارع توفيق اللي بقى اسمه شارع عرابي، وكتير من الشوارع التانية اللي اتغيرت اسمائها على مر العصور. احنا لسه ماشيين في شارع طلعت حرب، وبيقابلنا دلوقتي على يمنا شارع هدى شعراوي، وبرضه الشارع ده لو دخلنا منه يمين هيوصلنا على باب اللوق، وهيكون في نهايته كده مبنى وزارة الأوقاف. داخلين على ميدان من أجمل ميادين وسط البلد، ويمكن زرناه في عدد كبير من حلقاتنا قبل كده، وهو ميدان طلعت حرب. زي ما حضراتكم شايفين التمثال اللي موجود في الميدان ده هو تمثال الاقتصادي المصري الكبير طلعت حرب باشا. على يميننا شارع محمد صبري وعلم، وعلى شمالنا شارع محمود بسيوني. وبالفعل كده دخلنا على مسار حلقتنا النهاردة، وهو شارع قصر النيل. أول ما بندخل شارع قصر النيل بدعوكم ترفعوا عينيكم لفوق وما تفوتوش ولا مبنى أو عمارة عشان تستمتعوا بروعة العمران جوه شوارع القاهرة الرائعة. شيء فعلا مذهل وتنوع في أنماط هندسية مبهرة زي ما حضراتكم شايفين. طبعا وسط البلد هي اصلا منطقه تجاريه بشكل كبير مليانه محلات لبيع كل حاجه تقريبا. الاهم بقى ان الشارع اللي احنا فيه دلوقتي من اجمل الشوارع للتمشيه في وسط البلد. شارع راقي ورايق وبديع، مش زحمه قوي زي شارع طلعت حرب، ومش هادي قوي زي شارع شريف. شارع بيبدا من ميدان التحرير وبيكمل معانا لغايه ميدان الاوبرا زي ما هنشوف كمان شويه صغيرين. طول ما انت ماشي كده في شوارع وسط البلد وبين عماراتها التاريخيه هتحس قد ايه مصر جميله، وقد ايه مصر عريقه، وقد ايه اللي يتامل ويلف ويدور ويدور هيلاقي تحف وجواهر ملهاش مثيل. على يمنا دلوقتي البنك المركزي المصري، المبنى العريق هنا واللي موجود على ناصية شارع شريف.
واللي بيقابلنا يمنا وشمالنا كمان على الناصية المقابلة للبنك، وعلى شمالنا دلوقتي عمارة الإيموبيليا الشهيرة، واللي كانت مقر لسكن كتير من المشاهير من سياسيين وفنانين ورياضيين، كانت ضمن ممتلكات المليونير المصري القديم أحمد باشا عبود، أغنى أغنياء مصر وقتها. شارع قصر النيل مليان بمحلات بيع المنتجات الجلدية من الأحذية والشنط والأحزمة وحاجات تانية كتير. كمان شارع قصر النيل في وقت من الأوقات يعني شاهد بقى زحف كده من كبار التجار، وكان في محلات لليهود زي شالون وصدناوي وداوود عدس وبنزيون، وكمان كان في محل الصالون الأخضر وشركة بيع المصنوعات المصرية. احنا كده بالفعل داخلين على ميدان مصطفى كامل، ولسه بنتفرج على جمال شوارع وسط البلد الرائعة. الميدان هتلاقوا فيه تمثال الزعيم الوطني مصطفى كامل، والميدان ده كان اسمه ميدان سوارس، واتغير الاسم لاسم الزعيم الكبير سنة 1940. موجود في الميدان هنا عمارة عزيز بحري اللي فيها بنك سوستي جنرال، وكمان عمارة سوارس اللي اتبنت سنة 1898 ولسه موجودة لغاية دلوقتي، وهي العمارة الحمراء اللي قدامكم دلوقتي، وهي من العمارات الجميلة جدا. وزي ما قلت لكم العمران في شوارع وسط البلد جميلة جدا. والشارع اللي بيقابلنا يمنا وشمالنا دلوقتي ده هو شارع محمد فريد، اللي بيبدأ من حي السيدة زينب من ناحية اليمين من عند النصرية، وبيفضل مكمل لغاية تقاطع شارع 26 يوليو، وبعدين بيكمل الشارع باسم شارع عماد الدين الشهير جدا. سيبنا بقى ميدان مصطفى كامل وبنكمل طريقنا في شارع قصر النيل، وهنفضل مستمتعين بشوارع القاهرة الخديوية. عايز اقول لكم ان رغم التطوير اللي حصل في قلب القاهرة واللي بدأ من عهد محمد علي باشا، لكن النهضة العمرانية الحقيقة بدأت بشكل كبير في عهد الخديوي اسماعيل ابن ابراهيم باشا، واللي جده هو محمد علي باشا. طبعا كلنا عارفين ان الخديوي اسماعيل كان بيحب باريس حب مش معقول. طلب من المخطط يعني واحد مخطط فرنساوي كده، هو كان اسمه هاوسمان، اللي خطط باريس انه يخطط القاهرة، وفعلا حولها بشكل خلى الكتاب يسموها باريس الشرق. احنا كده خلصنا شارع قصر النيل وداخلين بقى على ميدان الاوبرا، وزي ما كنا بنحكي على محمد علي باشا والخديوي اسماعيل، فاحنا قدامنا دلوقتي تمثال ابراهيم باشا ابن محمد علي باشا، تمثال اللي موجود من عشرات السنين في المكان اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي في ميدان الاوبرا. احنا هنسرع الصوره شويه عشان نتجاوز الزحمه، ودي لزحمه العربيات اللي داخله على نفق الازهر اللي موجود على يمنا، وداخله كمان على كوبري الازهر واللي بيودينا على شارع الازهر ومنه لصلاح سالم والحسين. احنا بالفعل بنكمل طريقنا جوه ميدان الاوبرا، واعتقد كل اللي زار القاهره سواء كان مصري من محافظه تانية او كان عربي من بلد تانية او اجنبي من بلاد بعيده هيقع في غرام القاهره القديمه بمساجدها وكنايسها واسوارها وتاريخها العريق. عايز اقول لكم احنا لسه بنكمل طريقنا وشايفين قد ايه جمال القاهره الخديويه، واللي كان الخديوي اسماعيل ليه دور كبير جدا في بناء القاهره الخديويه. ميدان الاوبرا اللي احنا موجودين فيه تسميته بترجع لدار الاوبرا القديمه اللي انشاها برضو الخديوي اسماعيل، وكان قدامنا زي ما حضراتكم شفتوا كده تمثال ابوه ابراهيم باشا ابن محمد علي باشا، واللي كان قائد عسكري كبير. احنا هنا بقى دخلنا على شارع عدلي في طريق رجوعنا لشارع قصر النيل. زي ما احنا شايفين قد ايه وسط البلد مش منطقة عادية ابدا، ممكن نقول عليها مدينة الكنوز المصرية الحديثة الفنية والمعمارية. احنا كده بالفعل في شارع عدلي، واللي كان لينا رحلة طويلة جواه حكينا عنه بشكل كبير، وهو متسمي على اسم عدلي باشا يكن رئيس وزراء مصر الأسبق. شارع مش طويل وبيبدأ من ميدان الأوبرا وبينتهي في شارع طلعت حرب، وبيكون قدامنا في نهايته كده سينما ميامي، وبيكون على يمنا سينما مترو، بيعدي زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي تقاطع شارع محمد فريد، وبعد كده هيعدي تقاطع شارع شريف قبل ما نوصل لشارع طلعت حرب. عايز اقول لكم ان احنا هندخل بقى من تقاطع شارع شريف كمان شوية صغيرين. لو سألنا نفسنا هو ليه احنا بنحب القاهرة، رغم ان في اسباب كتيرة جدا لحب الناس للقاهرة، ان فيها اثار كتيرة من معالم القاهرة القديمة والحديثة، ويمكن كمان الناس بتطلق عليها عاصمة الوطن العربي، وهي عاصمة مصر ام الدنيا زي ما علمونا وقالوا لنا كده من ساعة ما اتولدنا. يعني سواء اقتنعت بالاسباب دي او لا، فالقاهرة فعلا مميزة وهتحبها وهتحب تتمشى في شوارعها اول ما تزورها. احنا بالفعل كده دخلنا
على شارع شريف، الشارع المشهور جدا في وسط البلد والشارع الجميل في طريق رجوعنا مرة تانية لشارع قصر النيل عشان ننهي رحلتنا في ميدان التحرير. الشارع هنا كان اسمه زمان شارع المدابغ، وهو من أشهر شوارع مصر. احنا رجعنا دلوقتي بقى زي ما حضراتكم شايفين كده، بقى على يميننا وشمالنا مسار حلقتنا النهاردة هو شارع قصر النيل، واللي موجود أو المبنى اللي موجود على يميننا دلوقتي هو البنك المركزي. وزي ما حضراتكم شايفين يمكن شارع شريف اهدى نسبيا من بعض شوارع وسط البلد زي ما قلت في بداية الحلقة. موجود في الشارع عدد كبير من المكتبات والمحلات والصيدليات. يمكن شارع شريف يعني التمشية فيه بتكون ممتعة، ودايما بقول لك ارفع عينيك لفوق طول ما انت ماشي في وسط البلد. احنا هندخل دلوقتي بقى مباشرة كده على شارع رشدي اللي موجود على نصيته محل ملابس الاهرام المشهور جدا في وسط البلد. هنفضل مكملين طريقنا في شارع رشدي، وبعدين هندخل يمين مباشرة كده على شارع محمد صبري ابو علم عشان نرجع على ميدان طلعت حرب، ومن ميدان طلعت حرب هنكمل طريقنا جوه شارع قصر النيل مسار حلقتنا النهارده. شارع رشدي اللي لسه معديين من عليه من شويه كان الاسم القديم ليه شارع الساحه، وهو من اشهر شوارع عابدين. دخلنا كده على شارع محمد صبري ابو علم، وعشان زي ما قلت لكم نرجع لميدان طلعت حرب. والشارع ده بيبتدي من ميدان محمد فريد وبينتهي في ميدان طلعت حرب. شارع مش كبير ولا طويل، لكنه من الشوارع المليانه بالمعالم وموجوده فيه مطاعم ومساجد وكنائس. احنا ما زلنا بنتفرج على القاهره الخديويه البديعه في رحلتنا النهارده. يعني ما زلنا بننهل كده من جمال مصر وجمال وسط البلد وروعة الذكريات اللي كلنا بنفتكرها طول ما احنا بنلف ونتمشى في وسط البلد. اكيد في يوم من الايام جيت في المنطقة اللي احنا ماشيين فيها دلوقتي واتمشيت واستمتعت بروعة الشوارع اللي موجودة على يميننا وشمالنا، واستمتعت بالشراء من المحلات اللي موجودة هنا، او كلت في مطعم من المطاعم، او قعدت على كافيه من الكافيهات، او شربت عصير قصب كده من المحلات اللي موجودة هنا. يعني شيء جميل جدا. ويعني زي ما انتم شايفين احنا رجعنا على الجزء الاخير من شارع قصر النيل، واللي بندخله من جنب جروبي كده. والجزء ده يمكن اهدى جزء في الشارع، موجود فيه سينما ومسرح قصر النيل ومجموعه من المحلات وشركات السياحه. وزي ما حضراتكم شايفين موجود على يميننا بقى قبل ما نوصل للتحرير مباشره كده فندق من برضو من الفنادق المشهوره هنا، وبيكون قدامنا على طول فندق نايل ريدز كارلتون، واللي الجزء اللي فيه هو الارض اللي كانت فيها قصر النيل اللي كان مسار حلقتنا النهارده. احنا طلعنا بالفعل على ميدان التحرير اهو، وفي رحلتي اللي اتمنى تكون عجبتكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا اول باول، وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.